طفل أول. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع البصير الذي ليس كمثله شيء وهو بكل شيء عليم. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله أجمعين. بسم الله السميع البصير الذي ليس كمثله شيء وهو بكل شيء عليم. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله أجمعين. بسم الله السميع البصير الذي ليس كمثله شيء وهو بكل شيء عليم. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله أجمعين. بسم الله السميع البصير الذي ليس كمثله شيء وهو بكل شيء عليم. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله أجمعين. بسم الله السميع البصير الذي ليس كمثله شيء وهو بكل شيء عليم. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله أجمعين. بسم الله السميع البصير الذي ليس كمثله شيء وهو بكل شيء عليم. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله أجمعين.